ما نكذبش عليكم الحق، ملي نوض على 8 نتقهوى من 8 حتى ل 12، نتغدى من 12 حتى ل 4 هكذا، نروح ندور شوية نعاود نولي direct ليا، نخلي التليفون يتشارج نعاود direct نولي ليا، نلعب نقولوا من 10 تاع الليل حتى ل 4 تاع الصباح يوميا هكذا. راك تقضي اياماتك كاع وانت تلعب في بوبجي. الله غالب شغل ولات الادمان، ما قدرتش شغل كيما هذاك اللي يتكيف ويشي يحبس الدخان mais ما يقدرش يجي هذاك ال moment. اسمح لي، راك تقول لي ادمان، تما على بالك le cas اللي راك فيه انت، على بالك بلي راك مدمن عليها خلاص. على بالي راني مدمن شغل، الله غالب ما قدرتش. احكي لي l'entourage تاعك كيفاش، عندك les amis، عندك العائلة، est-ce que صراو لك مشاكل؟ في الحقيقة كي قبل ما كنت نلعبها كنت انتيك مع دارنا، نقصر، نحكي مع بابا مع يما مع خويا، mais دوكا كي عرفت البوبجي هذه شغل بعدتني على الدار بزاف، شغل لعب بها شغل يما كي تكون تهضر معايا انا ما نريبوندي لهاش، نقولها خليني نلعب خليني نلعب، كي نكمل نجي. ادمان الله غالب كيما ادمان تاع المخدرات، ما تقدرش، لازم نلعب، لو كان ما نلعبش ما نكونش مليح الله غالب، انا عندي stress كيما تشوف انا يدي راهي تتلعب، لا غالب تتقلق، شوف كيف دارت لي بوبجي. يا ارواح يطيحوني، سلك سلك احلمو، سلك سلك.